ولأنه لا سلام دون مدينة السلام قدسنا الحبيبة قدسنا السليبة. فسأختم فقرتي بموال يتغنى بالقدس وسائر فلسطين، وهي أيضا جزء من أغنية طويلة اسمها موال جدي، وقد كتبها الصديق الشاعر الأستاذ إسلام عقم. سأقدم مقطعا قصيرا منها أختتم به وصلة المتواضعة التي نأمل أن تكون قد راقت لكم. للأرض كل الأرض الإنسان كل الإنسان كل إنسان وخاصة لأردننا الحبيب وفلسطيننا، لنصلي لها من أجل أن تنعم بالسلام طبعا بعد أن ينتحر الصهاينة الغاصب. شكرا الفنان القطري، شكرا لكم على هذا العزف الجميل. أنتم أجمل.